ازيكم عاملين ايه؟ بصوا بقى، احنا هنعمل شعريه باللبن. طبعا مش هعمل الكميه دي كلها. بصوا انا بعمل ايه. بخمر كده كميه على بعضيها، وهناخد منهم جزء وهنشيل جزء عشان بعد كده هنحتاج في اي وقت نعمل ايه، نسحب منها على طول. هوريكم انا هعمل ايه فيها. ماشي، احمر بقى الشعريه وارجع لكم تاني. اوكي بقى، احنا عملنا ايه. انا حمرت الكميه كلها تمام. انتوا عارفين انا بعمل ايه. انا عندي مثلا 2 كيلو شعريه 3 كيلو شعريه، بحمرهم مره واحده، احطهم واسيبهم يبردوا. بص زي كده، بسيبهم بحطهم في صينيه كبيره كده زي كده يبردوا، لان لما بنسيبهم في الحله لونهم بيغمق، فلازم اسيبهم لما يبردوا خالص. وبحطهم في برطمان ازاز عندي، وبشيلهم بسحب منهم بقى زي ما انا عايزه اعمل رز بشعريه، عايزه اعمل كشري، عايزه اعمل شعريه باللبن. في اي وقت بتاخدي منهم بتبقى سهله عليكي جدا. انا عملت بقى الكميه اللي عندي كلها، وسبت الشويه دول واخدت الشويه دول. هنعملهم بقى ايه باللبن. تمام. بصوا بقى، اول حاجه هعمل ايه، هحط سنه ملح بسيطه خالص. تمام، حاجه لا تذكر يعني. وبعد كده هحط ايه، وبعد كده هحط سكر. برضو السكر انا مش هكتر. ليه؟ عشان بعد كده كل واحد اللي عايز سكر كتير اللي عايز سكر قليل يحط زي ما هو عايز. وهنحط بقى ايه الميه بتاعتنا. طبعا انا نقلتها على العين الصغننه علشان دي الحله دي صغننه بتاعتنا، فايه انا مش هعمل كميه كبيره. انا بعمل ايه، انا بخلي الاول الميه تتشرب، فخلاص بتبقى خلاص. انتوا عارفين الشعريه ما بتاخدش وقت، الشعريه يعني في ثواني بتستوي. هعمل ايه كمان، هحط عليها كمان معلقه سمنه بلدي. تمام، برضو مش هحط كتير، احنا مش بنحب الدهون الكتير، بس هي عشان ايه تديها ريحه وطعم. زي ما انتوا عارفين السمنه البلدي بتخلي الحاجه يعني ايه حاجه تانية. خلاص هسيبها بقى، استنى ازود شويه ميه صغننين خالص، وهسيبها على نار هاديه خالص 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 تستوي، تاخد ايه السوا بتاعها. وخلاص على كده. وبعد كده هطفي عليها وارجع لكم بقى نعمل ايه اللبن. تمام، احنا اللي عندنا الشعريه استوت اهي، بصوا زي ما انتم شايفين. تمام، نحط بقى اللبن بتاعنا عليها. اوكي، زي ما انتم شايفين كده. تعالوا بقى معايا عشان نصبها كوبايه كل واحد زي ما هو عايز. بصوا انا هقول لكم، انتوا ممكن تزودوا اللبن بتاعكم، بس انا بعمل كل واحد. بصوا اللبن السكر الحاجات دي على زي ما انتوا عايزين. تمام، نجيلكم من الناحيه دي عشان نشوف بعض. هنحط بقى كمان ايه، نحط بقى كمان قشطه. يا سلام بقى، هناخد كده اقرب. يعني احنا عن نفسنا بنحب اللبن ايه ما يكونش زياده قوي، نحب نحس كده بالشعريه اكتر. ناخد بقى كمان معلقه قشطه من القشطه اللي احنا شايلينها من وش اللبن. اجمل قشطه ممكن تاكلوها بجد القشطه بتاعت وش اللبن. سيبكوا بقى من اي قشطه تاني بتشتروها من بره. بصوا انا هحط هنا كده وهنا بس عشان ايه الناس اللي متحبش الدسامه كتير، يبقى خلاص كده ايه كده كفايه. تمام، ايه رايكم بقى كده؟ يلا، كل سنه وانتم طيبين وكل شتاء وانتم طيبين. باي باي.